السلام ومرحبا بكم في قناة مات سيب إليميتي. المرجو اشتراك في القناة، ابوني بالضغط على الزر الأحمر وتفعيل الجرس والبارطاج باش يوصل هذا الشيء لجميع الطلبة، الجامعات، طلبة المهندسين، طلبة الأقسام التحضيرية وجميع المهتمين. وشكرا. حنا دابا في سلسلة لاناليز دو كور تي دي إكزام. سيل فو بلي قبل ما نبداو الفيديو نديرو واحد تذكير يعني سريع على شنو درنا في الفيديوهات السابقة اللي تلقاوها مجموعه في البلاي ليست اناليز دو كور تي دي اكزام في لاشين ديالي. الفيديو الاول كان واحد الغابيل على البلان ديال هاد الاناليز دو يعني سويفون الجيد ديال الوزاره اللي هو وطني اللي شابيتر اللي كاين، وكان مطروح يعني البروبليم. عندنا واحد البروبليم هو لا ناتور دين سيغي، يعني ايتيدي لا كيستيون زعما برينسيبال هي ايتيدي لا كونفرجونس دين سيغي نيميريك ولا ايتيدي لا ناتور. دونك قلنا باش نيتيديو كونفرجونس ديال واحد السيري، اول تكنيك كنديرو ولا اول ايطاب اللي خصنا نديرو هو ديال الفيريفيكاسيون. هاد الفيريفيكاسيون اكوا سير سميتها انا التكنيك زيرو. كنشوفو الليميت ديال داك التيرم جينيرال، دونك الا كان ديفيرون دو زيرو سي بون اون اريتي سي وكنقولو بان هاد لا سيري راه ديفيرج غوسيرمون. سينون اتونسيون، سينون الا كان الليميت كتساوي زيرو اون بو ريان دير، وهذا هو الديفو ديال التكنيك زيرو. كون كانت صالحه راه كنا سي فيني، مي مالوغوزمون ولا اوغوزمون جو سي با راه ما صالحاش في لوكال كان تيرم جينيرال غادي للزيرو. دونك مشينا قلنا سيدي نشوفو التكنيك ان ابليكيو ديفينيسيون. دونك ديفينيسيون قلنا شنو، قلنا هاد لا سيري هادي شنو اون فيت راه هي. دونك ملي كنكتبو لا سيري بهاد الشكل هذا راه كنليوها بواحد لا سون بارسيل، واحد السويت جديده اس ان. هاد اس ان هي لا سوم من ان تيغال ان زيرو حتى لكونت ان ديال ا ان. وهاد لا سويت جديده كنشوفو الكونفرجونس ديالها، كنديرو الليميت ديال ديك لا سويت. الا كانت كتعطي ال ان نومبر غير كنقولو بان لا سيري كونفيرج، سينون راه ديفيرج. البروبليم ديال هاد التكنيك هادي التكنيك هو راه ما نقدروش نحسبوا لي الصوم كاملين، ماشي اي صوم نقدروا نحسبوا. بحال دابا هنا مزيان هاد انسير ان على ان هادي تيليسكوبيك كتسامبليفيا ولا كتسويجي، ولكن الا عطيتكم مثلا لا صوم ديال جو سي با ديال انسير ان او كاري ولا شي حاجه كومبليكي ولا ان فاكتوريال راه اون سي با. دونك شنو خصنا تكنيك جديده. التكنيك اللي شفنا ابخي هو قلنا نربطوها بلانتيغرال، بلانتيغراسيون. هذيك لا سويت باردون، هذيك لا سيري يعني التيرم جينيرال ديالها كيكون فونكسيون، ولا كانت شي فونكسيون ساهله يعني اف وكتكون انتيغرابل و بوزيتيف و ديكرواسونت، الوغ ديك لا سيري و لانتيغرال من ان زيرو بلس لانفيني اون ميم ناتور، يعني كانت هذيك لا فونكسيون فاسيل انتيغري. دونك راه صافي سي بون كن اكسبلواتي ديك لانتيغرال وكنحسبوا لانتيغرال بحال اللي كنا درنا مثلا في لا سوم ديال انسير ال لا تيرلوغ وكنقولوا ديفيرج. هادشي راه كاين بالديتاي. ابخي قلنا هاد لا تكنيك يعني ماشي اي فونكسيون راه فاسيله انتيغري. دونك شفنا التكنيك نيميرو 3 سمينا ريغل دالومبير. قلنا واحد لا سيري قلنا ضروري يكون هذا بوزيتيف، التيرم بوزيتيف. درنا هاد لامدا هاد الرابور هذا قلنا 3 كون 3 كان سيبيريور ا ديفيرج، كان انفيريور ا كونفيرج، كان ايغال ا راه اون بو ريان دير. دونك هذا هو الديفو ديال هاد التكنيك هادي التكنيك 3. حيت كان يعني هنا الحل صافي راه هادي كانت تكفينا تقريبا. دونك هاد لا تكنيك حتى هي قلنا عندها الديفو. الوغ شنو لا سوليسيون؟ نشوفو دي تكنيك جداد. دونك هاد لي تكنيك جداد مثلا نبداو بالبروبليماتيك يعني. دونك اللي شفنا في هاد البروبليماتيك هاد لي سيري هادو على بويسونس ان ولا بويسونس ان او كاري كيبقى البروبليم. دونك كيبقى البروبليم بان الريغل دالومبير ما خداماش. خصنا نفكروا في شي تكنيك جديده. هاد التكنيك هادي اللي فكر فيها مسيو كوشي مشكورا زعمها. هو شنو قال لك؟ هو دونك دونك دار على بويسونس ان سير ان ديال التيرم جينيرال، ولا نقولو في لانفيني دار الغاسين انيام. بغيتي تشوف بهاد الفاصون هادي. مي اتونسيون غير توجور كنخدمو على دي سيري ا تيرم بوزيتيف. داكوغ في هاد لي كا ديال الومبير و كوشي.
دونك حتى هنا نفس هاد لي كا بحال ديال الومبير، كان سوبيريور ا 1 راه ديفيرج، كان انفيريور ا 1 راه كونفيرج، كان ايتيغال 1 اون بو ريان دير. دونك من بعد ما عرفنا يعني هاد لا ريغل، هادشي اللي كاين فيها التكنيك، دابا نستمتعوا شويه باللعبه. ملي عرفنا قانون اللعب نشوفوا هاد لي بروبليماتيك نحلوهم. دونك غنشوفوا هاد لا سيري ديالنا الاولى، لابليكاسيون الاول شنو هو، هي لا سوم étudier la nature ديال هاد لا سيري 2 بليس 1 سير 1 على بويسونس ان. كنبداو الريداكسيون. هنا الريداكسيون راه مهمه تريديجيو مزيان. سوا ا ان ايغال 1 بليس 1 2 بليس 1 سير 1 على بويسونس ان، وكنديروا لا ليميت. هادي راه بيان سيغ راه بوزيتيف. كنديروا ليميت ديالنا في لانفيني ديال ا ان على بويسونس 1 سير 1، ولا الغاسين انيام ميم شوز ديال ا ان. كنشوفوا هاد لا ليميت هادي اللي هي الليميت في لانفيني ديال 2 بليس 1 سير 1 على بويسونس 1، وما تنساوش على بويسونس 1 سير 1 ديال مسيو كوشي. دونك هادشي كتمشي الان مع الان سير 1 كتبقى 2 بليس 1 سير 1، وهاد لا ليميت راه كلاسيك 1 سير 1 0، دونك 2. هاد 2 كنكومباريو مع الان بويسك سيبيريور ا 1. كتكتب الكونكليزيون ديالك وراه خصكم تريديجيو شويه دابخي. هادشي كيدير الديفيرونس في لافاك دابخي لا ريغل، و سيرتو الناس اللي كيقراو لانجينيوري داكشي خص شويه ريزونمون. La règle, d'après la règle de coucher, la série AN est divergente, ou la diverge. Et voilà. Donc l'exemple الثاني نستمتعوا شويه دابا باللاعب ملي عرفنا قانون اللعبه. l'exemple الثاني شنو كنا شفنا فيه؟ la somme ديال سيدي n moins 1 sur 2n plus 1 à la puissance n. Donc نبداو الريداكسيون ديالنا. سوا مثلا b دو n est égal n moins 1 sur 2n plus 1 à la puissance n. il est bien évidemment positif. دونك نديرو لا ليميت ديالنا ديال b دو n. نوعو شويه نديرو غاسين انيام. دونك هي ليميت لانفيني غاسين انيام ديال n moins 1 sur 2n plus 1 انيام. غاسين انيام كيمشي دو دو. دونك كتبقى ليميت لانفيني ديال n moins 1 sur 2n plus 1. دونك ليميت يعني كلاسيك هي 1 sur 2. كنكومباريوها مع ال 1 اللي انفيرور ا 1. دونك الكونكليزيون ديالنا دابخي لا ريغل ولا كريتير، واحد شنو كيقول لا كريتير دو كوشي، لا سويت اي كونفيرجونت. دونك هاد لا سويت كونفيرجونت، هاد القضيه ديال لي سويت كونفيرجونت ديفيرجونت راه كيكون نتوما سوا في الشيمي ولا في البيولوجي ولا في الفيزيك واحد الفينومين، وكنشوفوا اون سانتيريس في لانفيني شنو كيوقع، واش كتكونفيرجي كديفيرجي. بحال مثلا في البيولوجي التكاثر ديال الارانب راه هي السويت ديال فيبوناتشي، كنشوفوا واش لا مشات لانفيني راه مزيان، راه ما ينقرضوش. كان واحد العدد لكتات كيقدروا ينقرضوا بحال هكا انسي دو سويت. هذا هو البراتيك ديال. دونك كنشوفوا ليكزامبل الثالث. دونك لا سوم، نشوفوا ليكزامبل الاخر، لا سوم ديال n sur 1 plus 1 à la puissance n au carré. Donc نبداو سوا مثلا v de n est égal 1 sur 1 plus 1 à la puissance n au carré. Il est évidemment positif, donc نديرو la limite ديالنا 1 sur 1 plus 1 à la puissance n au carré, le tout à la puissance 1 sur 1. Donc في l'infini كيمشي واحد ان او كاري سير ان تبقى واحد الان. دونك هي ان سير ان بليس ان على بويسونس ان. هادي راه ليميت كلاسيك نورمالمون خصكم صافي تكونوا عارفينها. كيكون عندك ان بليس ان على ان على بويسونس ان راه ليكسبونونسيال، والليميت حنا نبينوها توكا باش ما يبانلكمش هادشي بحال السحر. كتساوي ان سير او. حنا نبينوها هكاك، راه بينا بليزيوغ فوا. نكتبها هنا باش يكون داكشي ما جو بريفير با نبدا نضرب. دونك هي الليميت ديالاش قلنا ديال ان على ان بليس ان على بويسونس ان. قلنا نكتبوها بالاكسبونسيال ديال ال ان ديال ان على ان بليس ان على بويسونس ان، وكنهبطو داك كتولي هي ان ال ان ديال ان على ان بليس ان. وهنا كنخدمو واحد بروبريتي ديال ال ان ديال ان سير ان راه هي موا ال ان دو ان.
باش تولي هذاك الفوق باش نتوما تشوفوا باش نسامبليفيو في لانفيني هي او غتولي المقلوب الان. دونك هنا الان ديال ان بليس ان على ان. علاش هادشي هضرنا بليزيور فوا مي سي با كاف. دونك هنا شنو غتبقى هي دونك هنا موا ان بليس ان سير ان. ان على ان هي ان و ان سير ان. هنا خصنا واحد بروبريتي ديال ديفلوبمون ليميتي شوف في الاس ان هو الان ديال ان بليس اكس في الزيرو راه كيمشي لاكس، وهذا هو اللي يلعب هنا الدور ديال اكس غادي الزيرو لان ان غادي بليس لانفيني. دونك داكشي كامل في لا ليميت راه ايكيفالون في لانفيني ديال ليكسبونسيال موان ان. داكشي كامل غادي لاكس اللي هو ان سير ان. دونك كتبقى او موان ان وهاد او موان ان. دونك هاد او موان ان شنو هي ان سير ان. دونك شنو لقينا بان ليميت في لانفيني ديال ان على ان بليس ان على بويسونس ان او كاري على بويسونس ان سير ان هي ان سير او. فوالا هادي شنو قلنا هو التيرم جينيرال في دو ان غاسين انيا. دونك ان سير او الي انفيرور ا ان لان او راه شي جوج فاصله دونك كبر من الان. ان سير او راه تكون صغر من الان. دونك نديرو الكونكليزيون ديالنا. كونكليزيون دونك الغاغل دو كوشي كتبوا نتوما دابخي الغاغل دو كوشي هاد لا سيري ديالنا راه كونفيرج. شكرا على المتابعه ديالكم. الفيديو القادم يكون مهم بزاف حيت نكملوا على دي سيري دو ريفيرونس اللي هما مهمين بزاف ونحتاجهم في لي تكنيك اللي جايين. فكونوا في الموعد وغير تبعوا التاكتيك ونربحوا الماتش ديال الاناليز ب 10-0 وتبقاو تقولوا داك الاستاذ الله يكثر خيره. تبارك الله عليكم. يلا في امان الله. السلام عليكم.